قوم بدنا نمشي. عندي شغل. وشو الشغل اللي عندك؟ رح يجي أونيصال، بدنا نلعب طاولة. معناتها أنا كمان بلعبه برتية. تعال عود هون، استناه هون. انت عم تمتحن صبري شي؟ العفو معلم، ما عم امتحن شي. برأيي انت عم تتصرف بعاطفة وعم تبالغ شوي.